مرحبا بكل المحافظات العراق، الدليمية عليه رغبة خاصة. اليوم أنا بقضاء كلا راح أجرب الدليمية بتمه كردي. مرحبا الشيف. اهلا وسهلا حمودي، راح نسوي لكم دليمي رقم واحد بالعراق بالتمن كردي. يلا الشيف، شلون الرغبة على الدليمية بقضاء كلا؟ طبعا احنا خطارنا اكثر شيء عرب. اكثر شيء عرب. محافظات الجنوب، بغداد، ديالى والاقضية والنواحي، قرتبه، خانقين، جلولاء، هاي المناطق اكثر شيء تيجونا. يعني الدليمي ما شاء الله هنا عليه الرغبة رقم واحد. رقم يمي واحد يمي. وصلت هذه اليوم. خلاص، هو هذا التشريب خاص مال اللحم. التمن كردي شلون عليه الرغبة هنا؟ التمن كردي انت تعرف شيء خاص، الناس يجون طلبيات خاصة يطلبونها. احنا الاول عام يمشي تمن البسمتي، التمن الابيض، هاي تمن الابيض البسمتي المرغوب عند الناس كلها. ما شاء الله. وهذا التمن اللي انتم تحبونه وجيتوه على موده خاص. ما شاء الله. عاشت ايدك. ثلج ثلج، ما يطلع دليمي من هنا اذا مو اني حضره. لازم انت تحضر. لازم، ما ابي اي باب وجواب. اكو ناس يحب الكشمش واكو ما يحبه، بس انا من النوع اللي يحب كشمش هواية. تدلل حبيبي. عندنا هذا اللحم قوزي. هذا لحم قوزي. هذا طلي درجه اولى. مو طلي ضيم، براسه 60 حظ. هذا قاورما لحم هم طلي. هم عليه رقمه مو؟ ما شاء الله. هذا شيء خاص، اذا تاكله غير قبل تطب للجنة. اكو ناس ما يحبون الزلاطه، يقول لا تكثر زلاطه. اكو ناس لا يحبون. احنا هنا طلبياتنا حسب رغبة المشتري. شوف ايش قد سعر هذا الصينية؟ 50,000. 50,000 ويكفي؟ 5 نفرات، 4 نفرات، 5 نفرات. ما شاء الله. وين عنوانكم قضاء كلار؟ كلار، مجاور مدينة العاب كلار ومذبح كلار. الدليميه حسب يعني كل منطقة بالعراق هم يسووها بشكل، يعني هسه محافظة السليمانية هم يسووها بغير شكل، يعني اكو اربيل اني جربت يخلون عليها قليه. بقضاء كلار مخلين قاورمه وقوزي وزنت وتمن كردي وتمن بسمتي وهيجي سوالف. بسم الله الرحمن الرحيم. التمن كردي ويا التمن بسمتي اكو فرق نكهة بيناتهم، يعني التمن كردي عندها نكهة كلش خاصة بصراحة. اي شخص يجرب تمن كردي مستحيل يعني مرة ثانية ما يجربه. بصراحة الدليمية كلش كلش طيبة، والتمن كردي همين طيبة وكلش عاشت ايدهم. إذا جيتوا القضاء كلار تعالوا جربوا أطيب دليمي بتمن كردي. شكرا.